السلام عليكم الإخوان والأخوات، مرحبا بكم معنا في واحد فيديو جديد في واحد الزيارة عند واحد الصديق هنايا في السطات اللي مربي الدواجن والحمام والفراخ، جميع أنواع الطيور دايرهم هنايا. وتبارك الله، نتمنى يكون هذا الفيديو في الإعجاب ديالكم، وما تنسوش تدعمونا وتشاركوا معنا في القناة. وتبارك الله عليكم. نقربكم شويه د هاد السلاله ديال البراهمه اللي عندو هنايا. هو واحد كاين عندو المكسيكي وكاين عندو الفراخ لداخل في الحانوت ديالو. انا في سوق شطيبه في سطات الاخوان. الناس ديال سطات اللي كيعرفوا سوق شطيبه راه يقدر يكونوا كيعرفوه، وعنده جميع اللوازم ديال الطيور. بغينا نقرب لكم شويه هاد الفراخ. هادي واحد الكوبل ديال البراهمه مليحه، اللهم بارك. هذا تذكر هادشي اللي بها الاخوان، اللي بغى شي حاجه راه نخلي ليه النمره يتواصل معاه. سمعتي، غنخلي النمره ديالو يتواصل معاه، سواء يقدر يكون عنده البيض ديال البراهمه ناضين الاخوان، راه براهمه دوريجين. هذا الذكر، وهذا تا هو ذكر ديال البراهمه، اللهم بارك. وهذا واحد النوع ديال الدجاج الهولنديز. هذا الهولنديز الاخوان، هانتوما. المهم اللي بغى شي حاجه يتواصل معاه، راه نخلي النمره ديالو في الفيديو هنايا. غنحط نصور النمره ديالو الاخوان مباشره هنا في الفيديو، اي حاجه يسولو يتواصل معاه. تبارك الله، اللهم بارك. كاين هاد الدكر الاخوان، الدكر مليح هذا. ما شاء الله. الصديق عنده جميع الطيور هنايا وجميع من الحمام، من الفراخ، من جميع انواع الطيور هنايا. الماكله ديالهم اي حاجه كتصلح ليهم راه. هانتوما الاخوان النمره ديالو، واش حاجه راه يتواصل معاه، واش حاجه يتواصل معاه. النمره ديالو 0641 64 45 65. يبغى شي حاجه ديال البراهمه يتواصل معاهم. هادو الاخوان مكسيكي هادو، اللهم بارك. مليح، الله يجيب ليه التيسير لهاد الصديق هذا. عنده جميع الطيور هنا الماكله ديالهم، الحمام، الطاوسي، كاين هاد العصافير هادو. هما الاخوان تبارك الله، الله يجيب ليه التيسير فيهم. جميع انواع اللوازم ديال الماكله ديالهم، جميع طيور هنايا. الحمام عنده تا البيض ديال البراهمه الاخوان، والبيض ديال الطير. هذا ماشي بيض، هذا لا،
بلاستيك كيتحطوا على حساب الفراخ هذا. هانتوما الاخوان، هادو جميل الماكله ديال الفراخ. هانتوما كتشوفوا البيض ديال البيض ديال البرام، البيض ديال البرام هذا. جميع هنايا والله يجيب التيسير الله يسر ليه. المهم اللي بغى شي حاجه راه النمره ديالو ديجا حاطها في الفيديو في الاول، يتواصل معاه. والدري درويش هنايا في الشطيبه، الناس ديال السطات اللي عارفين السطات راه عارفينو هنايا، معروف هنايا كيبيع ويشري الله يجيب ليه التيسير. جميع انواع الطيور عنده هنا، جميع انواع الطيور والماكله ديالهم، من شرابات، من اللي بغيتيها يحضرها، اللي بغيتيها انتم الاخوان، اللي بغيتوها راه يحضر عليكم. عندي داك السينار اللهم بارك، الله يجيب ليه التيسير الله يسر ليه. ايوا تبارك الله عليكم ونهاركم مبروك. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.